راني زي وعلاش انا بالك؟ هدير الناس ما هو الخير ولا انت؟ اش كاين؟ انا اللي نحكم، انا اللي راني غالب، ماشي صمد، وانا اللي لا غالب. معليش حمزه، على وجهي سمح له، انا على وجهي انا. يا ولاد. يحكي لي. لا لا. يحكي لي يا اختي، يحكي لي على المنتوج الجزائري. احكي لنا على المنتوج الجزائري، نوض. ايوا قلت لك. احكي لنا على المنتوج. ها. اه ما نلعبش كاع بطبق هي. صاي خلاص، اسمع، ما نحكمش عليك، صاي ما نحكمش عليك. احكي لي كي داوك عند الوكيل شو قال لك؟ دور قال كنزه، واش قال كنزه؟ شنو ايش قال لي؟ قال لي علاه اهمال، قلت له قاعد. رجلي انا راني عاشق فينا، ربي. السلام عليكم قدور. نعم. اه. اهلا اخويا. خوتي خوتي، ما تلعبوش لا. سيد مو. السلام عليكم العزيز. اه يا لاباس. صباح حبيبي، الله يحفظك، مرحبا بك صاحبي. accepté. السلام عليكم. قدور ما راش يشوف، ما راش يشوف، ما ديرش عليه. ثانية. لا راح لها.